المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. ومن الوقفات التي نقولها أيضا أن الله استجاب دعاء زكريا فوهبه ذرية، وكان زكريا قد يئس من الولد. وفي هذا نداء لكل عقيم على أديم الأرض. قد يقول الطبيب ما ينفع، ويقول الطبيب مستحيل، ويقول كل أحد الأمور المادية والمؤشرات التي بين يدينا تقول أنت لا تنجب أو أنت لا تنجبين. الذي بيده ذلك وبيده الأمر كله هو الله. فمن أفضل علاجات العقم على الإطلاق، اسمعها واحفظها ودونها: رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، فاستجبنا له. وسورة الأنبياء مرت على الأنبياء كلهم: نوح، إبراهيم، ذو النون، أيوب، زكريا، وكل أعطاه الله عطية تحار العقول فيها. لذلك يقول لي راقي من رقاة الرياض المشاهير، يقول: كنت أرقي رجل مسكين جلس بلغ 42 سنة، أتاه القلق والاكتئاب والألم النفسي، وزوجته كذلك. قال: الأطباء يا شيخ يقولون ما فيه أمل. قلت: هذولي مخلوقين أم خالقين؟ قال: لا، هم مخلوقين. قلت: باقي الخالق اللي أمر كن فيكون، خلك معه واطلب العلاج. أنا لا أدعو أن الإنسان يترك العلاج، لا، اللي يعالج للذرية عالج، واذهب للطبيب والحقن المجهري وغير ذلك، وطفل الأنابيب بالشروط الشرعية، لا حرج في ذلك. لكن أقول حتى طفل الأنابيب قد يفشل. بل الزواج يقول الأطباء: أنت لا بأس فيك، وأنت لا علة فيك، ولا يوجد ذرية، لأن الوهاب ما وهب، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما سبحانه. حتى يهبك الوهاب. يقول: قلت له: طيب يا شيخ، مع العلاج ومع الرقية ادع. يقول: هذا حملت زوجته وأتى للراقي يبشره من الله، يقول: والله انقطع عنها دورتها، وكنا نعرف أن عندها لخبطة في الدورة، لكن قلنا بعد 3 شهور نروح نكشف. فعند التحليل قالت الطبيبة: مبروك، حامل. فالتفتت إلى الطبيبة قالت: يمكن خطأ في المختبر. ومسكينة يقول: قلت لها: ماذا فعلتي؟ قالت: يا أبو فلان، بس ما تزعل علي، غرفة عندنا في البيت وضعت السجادة ووضعت سرير طفل، هي ما عندها أطفال، وضعت سرير طفل وحطيتها السترة وأصلي، وإذا سلمت رفعت يدي: يا رب اجعل هالسرير يهتز بطفل لي، ارحم ضعفي، يا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، فاستجبنا له. دعاة للهدى دنيا ودينا، على منهاج خير المرسلين، وبالحسنى نشق سبيل رشد إلى جنات رب العالمين.